توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، وخيرهما كان من طبيعة الأشياء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء،
إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء. فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء. وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء. أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء. إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء. فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء. وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء. أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء. إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء. فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء. وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء. أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء. إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء. فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء. وللحليب دوره في قوة الأعضاء، وللحليب دوره في قوة الأعضاء. أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء. إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطاء. توازن الغذاء خير من الدواء، توازن الغذاء خير من الدواء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء، وخيره ما كان من طبيعة الأشياء. فاكهة وخضرة وشربة من ماء، فاكهة وخضرة وشربة من ماء. وللحليب دوره في قوة الأعضاء،
وللحليب دوره في قوة الأعداء. أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء، أما الأكل فاعتدال دون ما امتلاء. إن الغذاء نعمة من خالق معطاء، إن الغذاء نعمة من خالق معطائي.